والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الجهة الثالثة في دلالة الأمر على الطلب الوجوبي. لفظ الأمر يستعمل تارة في الطلب الوجوبي الإلزامي، وتارة يستعمل في الطلب الندبي غير الإلزامي. وفي هذا المجال توجد لدينا جملة احتمالات. الاحتمال الأول أن يكون لفظ الأمر حقيقة في الطلب الوجوبي، ومجازا يكون مجازا في الطلب الاستحبابي والندبي. وهذا ما ذهب إليه المشهور. الاحتمال الثاني عكس الاحتمال الأول، أن يكون الأمر حقيقة في الطلب الندبي ومجازا في الطلب الوجوبي، وهذا مجرد احتمال لم يقل به أحد. الاحتمال الثالث أن يكون الأمر مشتركا معنويا بين الوجوب والاستحباب، أي أن لفظ الأمر موضوع للجامع، وهذا الجامع له فردان، الفرد الأول هو الوجوب، والفرد الثاني هو الاستحباب، وكل منهما يحتاج في تعيينه إلى قرينه. لكي نعين الوجوب لا بد من وجود قرينه، ولكي نعين الاستحباب لا بد من وجود قرينه. هذا الاحتمال الثالث وقال به بعضهم. إذن في الحقيقة كم احتمال عندنا؟ ثلاثة. زين كم قول عندنا في المسألة؟ قولان، لأن الاحتمال الثاني لم يقل به. ومن هنا يظهر لك الخدشة فيما قاله الشيخ المظفر قدس سره أن الأقوال في المسألة ثلاثة. لا، الاحتمالات ثلاثة ولكن الأقوال اثنان، مو ثلاثة أقوال. المصنف قدس سره تبعا للمشهور اختار الاحتمال الأول، فالأمر ظاهر في الوجوب وحقيقة في الوجوب، أما الاستحباب فهو مجازي ويحتاج إلى قرينه. واستدل على ذلك، يعني على ماذا؟ على ذلك، على أن الأمر حقيقة في الوجوب ومجاز في الاستحباب. استدل على ذلك المصنف بدليلين وثلاثة مؤيدات. الدليل الأول الاستدلال بالتبادر، فإن المعنى الذي ينسبق إلى الذهن أو يسبق إلى الذهن حين سماع لفظ الأمر، ما هو الذي ينسبق إلى الذهن ويسبق إلى الذهن؟ هو طلب الوجوبي وليس طلب الاستحبابي. والتبادر علامة الحقيقة. هذا هو الدليل الأول.
طبعا لابد أن نثبت أن هذا التبادر حاقي، يعني من حق الله، وليس إطلاقيا أو انصرافيا أو بالقرائن أو غير ذلك. المصنف يدعي أنه تبادر حاقي، ولذلك هو دال على الوضع للطلب الوجوبي، لخصوص الطلب الوجوبي. هذا الدليل الأول. وقبل ذكر الدليل الثاني يبدأ بذكر المؤيدات، فيذكر 3 مؤيدات للقول الأول. المؤيد الأول قوله تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. كيفية التأييد، كيف نجعل هذه الآية مؤيدة لقولنا؟ الجواب: الآية دلت على أن الإنسان المخالف للأمر الإلهي عليه أن ينتظر العقاب في الدنيا والآخرة. عليه أن ينتظر، إذا خالف يترتب عليك ماذا؟ عقاب. ولو كان الأمر ليس دالا على الطلب الوجوبي فمخالفته لا تستدعي العقاب وغير ذلك من الأمور. إذن الآية بما أنها رتبت العقاب الدنيوي أو الأخروي رتبته على مخالفة الأمر، إذن نفهم أن الأمر هو الطلب الوجوبي. ولو كان استحبابيا لما كان هناك ترتب علم للعقاب وغير ذلك. سؤال: لماذا جعل المصنف هذه الآية الشريفة مؤيدا ولم يجعلها دليلا؟ الجواب: لوجود احتمالات أخرى في الآية تخرجها عن الاستدلال. الاحتمال الأول أن يكون المراد من أمره المذكور في الآية، يخالفون عن أمره، المراد من الأمر ليس لفظ الأمر، وإنما المراد مصاديق الأمر، اللي هي مثلا أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. هاي الأوامر التي هي صيغة الأمر، لو مادة الأمر، صيغة الأمر وليست مادة الأمر. فالذين يخالفون عن أمره يعني الذين يخالفون مصاديق أمره، ومصاديق أمره هي صيغة الأمر وليس مادة الأمر، وصيغة الأمر تدل على الوجوب، بينما كلامنا في مادة الأمر. الاحتمال الثاني: لو سلمنا أن المراد من الأمر هو مادة الأمر، فلعل الآية مختصة بالأمر الإلهي. الأمر الإلهي إذا خالفته ترتبت عليك العقوبة الدنيوية أو الأخروية، دون أوامر الموالي العرفيين. بينما كلامنا في أن الأمر ظاهر في الوجوب أو يشمل الاستحباب هو عام وشامل لكل أمر صادر من المولى سبحانه وتعالى أو من المولى
العرفي، بينما الآية أخص من المدعى لأنها مختصة بالأوامر الإلهية. هذا الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث في الآية، الاحتمال الثالث في الآية أننا سلمنا أن الأمر هو مادة الأمر وليس مختصا بالأمر الإلهي، وهو دال على الوجوب وليس على الاستحباب. ولكن من قال لكم إن دلالته على الوجوب هي دلالة حقية، الأمر بما هو أمر دل على الوجوب؟ لا، نحن استفدنا الوجوب من القرائن. توجد لدينا قرائن في الآية، هذه القرائن في الآية هي التي جعلتنا شنو؟ نستفيد معنى الوجوب. القرينة الأولى قوله فليحذر، الحذر عادة في ناس الطلب الوجوب إلى الاستحباب، ثم قوله بعد ذلك أن تصيبهم فتنة أو أن يصيبهم عذاب أليم، فهي كلها قرائن على أن المراد هو الوجوب. فالاستفادة استفادة الوجوب من أمره وأن الأمر هو الطلب الوجوبي، هذا ليس من مادة الأمر، وإنما استفدنا الوجوب من القرائن، فلا يثبت المدعى. الاحتمال الرابع، لو تنازلنا عن كل ما تقدم وقلنا كلمة الأمر في الآية استعملت في الطلب الوجوبي من نفس الكلمة مو بالقرائن، لو سلمنا بذلك فنقول غاية ما يثبت الاستعمال، يعني أن اللفظ استعمل في الوجوب في الطلب الوجوبي، ولكن الاستعمال أعم من الحقيقة. الاستعمال مو دائما يكون شنو؟ استعمال في المعنى الحقيقي، يمكن أن يكون استعمالا في المعنى المجازي أو الأعم من الحقيقي والمجازي. ولوجود هذه الاحتمالات الأربعة جعلنا هذه الآية مؤيدا وليس دليلا. هذا المؤيد الأول. المؤيد الثاني قوله صلى الله عليه وآله لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. كيفية التأييد، شلون نأيد المطلب بهذا الحديث؟ نقول ثبت لدينا بالقطع واليقين أن السواك مستحب في الشريعة. السواك مستحب، الشريعة حكمت باستحباب السواك. ثم يأتي النبي صلى الله عليه وآله ويقول لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. وبما أنه فيه مشقة إذا لم أأمرهم. اجمع المطلبين. المطلب الأول أن الشريعة أمرت أو طلبت السواك طلبا استحبابيا، ثم يقول النبي صلى الله عليه وآله لأن الشريعة سهلة سمحة أنا لم أأمركم بالسواك. فلو كان الأمر شاملا للطلب الاستحبابي فلا معنى لقوله لم أأمركم بالسواك، لأنه سابقا طلب منا السواك طلبا استحبابيا. فلو كان الطلب الاستحبابي للأمر فلو كان الطلب الاستحبابي للسواك يعد أمرا ويعتبر أمرا لما قال النبي صلى الله عليه وآله لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم. يعني النبي يقول أمرت أو لم أأمر؟ لم أأمر،
إذا نفهم من قوله لم أأمر يعني لم أأمر أمرا وجوبيا، وإلا الأمر الاستحبابي موجود. فلو كان لفظ الأمر شاملا للاستحباب فلا معنى لقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا لم أأمر، لا هو قد أمر سابقا. إذا لابد أن نفسر الأمر في الحديث بالأمر الوجوبي، فيكون معنى الحديث السواك وإن كان مستحبا ولكنني لا أوجبه عليكم لأنه يلزم منه المشقة وأنا جئتكم بالشريعة السهلة السمحة. وهذا يعني أن كلمة الأمر تستعمل في الوجوب وليس في الاستحباب. لماذا جعله مؤيدا؟ جعل هذه الرواية مؤيد ولم يجعلها دليلا. الجواب لوجود احتمالين في الرواية. الاحتمال الأول أننا فهمنا الوجوب من كلمة الأمر ببركة القرينة، والقرينة هي قوله صلى الله عليه وآله أشق، فلولا أن أشق على أمتي. فالمشقة إنما تكون فالطلب الوجوبي، أما طلب الاستحباب فلا مشقة فيه. فبقرينة قوله أشق فهمنا أن المراد من الأمر هو الأمر الوجوبي. وإذا كان هذا الاحتمال موجودا إذا لا يثبت أن الأمر موضوع للطلب الوجوبي، وإلا لو كان موضوعا للطلب الوجوبي لما احتجنا إلى القرينة. استفادة الوجوب ببركة القرينة، وهذا لا يعني أن الأمر موضوع للطلب الوجوبي، لذلك جعلناه مؤيدا ولم نجعله دليلا. احتمال الثاني أن غاية ما يثبت في هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وآله استعمل لفظ الأمر، وين استعمله؟ في الوجوب، والاستعمال أعم من الحقيقة، أعم من الوضع لهذا المعنى. يجوز هو موضوع للمعنى الأعم، والنبي صلى الله عليه وآله استعمله في أحد فرديه وهو الطلب الوجوبي، فالاستعمال أعم من الحقيقة. لذلك جعل هذا مؤيد ولم يجعله دليل. شوفون أنا شلون بينت وجه الاستدلال وكيف طرحنا احتمالين خلت شنو مو دليل وإنما من هنا يظهر لك الخلل في من يقول إن وجه الاستدلال بالحديث هو شنو، يعني هيك يبين الطريقة. يقول النبي صلى الله عليه وآله قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك، فنفهم أن الأمر موضوع للوجوب، وإلا لو كان لم يكن موضوعا للوجوب لما قال النبي أشق على أمتي. هاي كيفية الشرح بهاي الطريقة صحيحة لو مو صحيحة؟ بها كم إن شاء الله. احنا أول مرة بينا كيفية الاستدلال بالرواية على إرادة الطلب الوجوبي، ثم قلنا هذه الرواية يوجد فيها احتمالان، هذان الاحتمالان أضعفا الرواية لذلك جعلاها مؤيد. أنا شلون بينت المطلب الأول وهو كيفية الاستدلال بالرواية؟ قلت الشريعة طلبت السواك طلبا استحبابيا، ثم يأتي النبي صلى الله عليه وآله ويقول أنا لم أأمر بالسواك لأن فيه مشقة. لم أأمر لابد أن نفسرها بمن؟
بالوجوب، وإلا لو كان الأمر شاملا للاستحباب فهو قد أمر، فكيف يقول لم أمر؟ عن هيك بين. واضح هذا المعنى؟ بعضهم ما بين بهالطريقة، بين شلون؟ قال كيفية الاستدلال، أصل الاستدلال شنو قال؟ قال نستفيد من كلمة الأمر الطلب الوجوبي، لأن الطلب الوجوبي هو الذي فيه مشقة، أما الطلب الاستحبابي فليس فيه مشقة. هذا في الحقيقة لصالح الدليل ولا ضده؟ هذا ضد الدليل. هذا يعني استفدنا الوجوب من القرينة وليس من نفس لفظ الأمر، لذلك لا يشتبه عليك المطلب. من تلقى بعضهم حينما يشرح العبارة بهذه الطريقة رأسا خلي بين قوسين، هذا ضد المطلب وليس مع المطلب. الشرح الأوفق هو هذا اللي شرحناه. أرجو أن أكون قد وضحت الفكرة. يعني المهم هذا مؤيد. زين، المؤيد السابق في قضية بريرة كانت جارية مملوكة ومتزوجة، فاشترتها عائشة وأعتقتها. ولدينا الحكم في الشريعة أنه إذا أعتق أحد الزوجين فأمره بيده. بريرة لما شافت نفسها حرة فسخت زواجها من زوجها. كانت عندهم يعني عائلة متماسكة وأولاد، فجاءتنا المرأة واعتقتها وخربت العائلة هذه. فواحد يقول حتى الإيجابيات تحولونها إلى سلبيات. المهم فجعل زوجها يمشي في المدينة ويبكي، لأن زوجته يحبها، أم أطفاله وأولاده. فاستوى فجاء إلى النبي صلى الله عليه وآله ووسطه في المطلب. قال يا رسول الله احسوا يا بريرة بل كتنوا ترجع لي. فتكلم معها رسول الله، قال لها صلى الله عليه وآله، قال لها زوجك وأبو أولادك. فقالت، هذا محل الشاهد، أتأمرني يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وآله لا، يعني لا أمرك، وإنما أنا شفيع. فقالت لا حاجة لي به. ما قبل الترجع. زين، الحمد لله والشكر، احنا مو في زمن العزيز يعني. زين، كيفية الاستشهاد يظهر من الرواية أن بريرة المرتكز في ذهنها أن الأمر يدل على الطلب الوجوبي، فقالت له يا رسول الله أتأمرني، أي أن تجعل الرجوع أمرا واجبا طلبا وجوبيا. هذا هو المرتكز في ذهنها، والرسول صلى الله عليه وآله أقرها على ذلك، لأنه قال لا، يعني لا أأمرك، يعني لا أوجبه عليه. فإذا المرتكز في ذهنها هو الطلب الوجوبي. أتأمرني يعني تطلب مني طلبا إلزاميا، قال لا، يعني لا أطلب منك طلبا إلزاميا. إذا الأمر هنا استعمل في الوجوب. لأن هذا لماذا لم يجعل دليل وإنما جعل مؤيدا؟ الجواب غاية ما يثبت في هذه الرواية أن الأمر استعمل في الطلب الوجوبي، والاستعمال أعم من الحقيقة. استعمال لفظ في معنى لا يعني أنه موضوع لذلك المعنى، قد يكون موضوع للأعم واستعمل في الأخص، والاستعمال أعم من الحقيقة. إذا لحد الآن شنو بينا؟ لحد الآن بينا دليلا واحدا
وثلاثة مؤيدات. الجهة الرابعة، الجهة الثالثة في كون الأمر حقيقة في الوجوب. طبعا هو سابقا قال الأمر موضوع للطلب في الجملة، الآن يريد يبين شنو مقصود الطلب في الجملة، يعني مو أي طلب وإنما طلب وجوبي. قال لا يبعد كون لفظ الأمر حقيقة في الوجوب، يعني حقيقة في الطلب الوجوبي وليس في مطلق الطلب الشامل للوجوب والاستحباب، لا بل مختص بالوجوب. زين، ونذكر له دليلان وثلاثة مؤيدات. الدليل الأول لانسباقه، انسباق الوجوب، الطلب الوجوبي عنه، يعني عن لفظ الأمر عند إطلاقه، إطلاق لفظ الأمر. طبعا كلمة انسباق لغة منصفة، لأن الانسباق معناه هو السابق والمسبوق. إذا نقول فلان انسبق يعني هو مسبوق، يعني خسر. احنا نريد نبين لا، المعنى كذا منسبق. الانسباق معناه عكس النتيجة، يعني وصل متأخرا، لذلك الانسباق كنت تبدل بالسبق. السبق يعني الذي وصل أولا، لسبق الوجوب عن لفظ الأمر عند إطلاق لفظ الأمر. هذا التبادر، والتبادر علامة الحقيقة والواو. ويؤيده المؤيدات الثلاثة، يؤيد من يؤيده كون لفظ الأمر حقيقة في الوجوب ومجاز في الاستحباب. المؤيد الأول قوله تعالى فليحذر الذين يخالفون عن أمره، وبينا كيفية الاستدلال ولماذا جعلت مؤيد وليست دليلا، طرحنا فيها 4 احتمالات. المؤيد الثاني وقوله صلى الله عليه وآله وسلم، طبعا البعض يقول وسلم أيضا خطأ لغوي، صلى الله عليه وآله، لأن الآية قالت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يعني وسلموا تسليما يعني التزموا بهذا الأمر الإلهي، نفذوا هذا الأمر الإلهي، سلموا بما قلنا لكم. مو معنى أن تقول وسلم، يعني شنو وسلم؟ بعضهم يقول يعني المهم هاي بين قوسين. وقوله صلى الله عليه وآله لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك، وبينا كيفية الاستدلال مع لماذا جعله مؤيدا. المؤيد الثالث وقوله صلى الله عليه وآله لبريرة بعد قولها أتأمرني يا رسول الله، قال لا إنما أنا شفيع. نص الرواية إنما أنا شفيع، مو أنا شافع، لا إنما أنا شفيع. بينا كيفية الاستدلال مع الرد إلى غير ذلك. هذا الدليل الأول والمؤيدات الثلاثة. الدليل الثاني الاستدلال بالعرف العقلائي، أن العقلاء والعرف يذمون ويحاسبون ويعاتبون العبد الذي لم يتحرك بعد أن أمره مولاه. يعني لو قال له المولى أأمرك بجلب الماء ولم يجلب الماء، العقلاء شنو؟ يذمونه ويقبحونه ويوبخونه. ولو كان الأمر شاملا للطلب الاستحبابي لما كان هناك معنى علما للذم والتوبيخ وغير ذلك، فلا بد أن يكون الأمر دالا على الطلب الوجوبي.
لأن عدم التحرك عن الطلب الوجوبي يستلزم شنو؟ الذم والتقبيح والعقاب وغير ذلك. ولذلك كما في قوله تعالى ما منعك أن تسجد إذ أمرتك، فهذا ذم وتقريع. لماذا لم تسجد يا إبليس إذ أمرتك؟ يعني هذا أن الأمر شنو؟ أمر يعني أمر وجوبي، وإلا لو كان الأمر استحبابيا لا معنى للذم والعتاب وغير ذلك. طيب وصحة، طبعا سياق العبارة يجعل هذا المطلب مؤيدا رابعا. يعني شنو قال؟ ويؤيده قوله تعالى وقوله صلى الله عليه وقوله صلى الله عليه وصحة الاحتجاج، يعني يؤيده. بينما الصحيح لا، هذا مو مؤيد، وإنما هذا شنو؟ هذا الدليل الثاني. وصحة الاحتجاج على العبد ومؤاخذته بمجرد مخالفة أمره. أمر من؟ أمر المولى. وصحة الاحتجاج من قبل المولى على العبد ومؤاخذة المولى للعبد بمجرد مخالفة أمر المولى، مخالفة العبد لأمر المولى، وتوبيخه على مجرد مخالفة الأمر، كما في قوله تعالى ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. طبعا أنا قرأت الآية أن تسجد، هي ألا تسجد إذ أمرتك. فلو لم يكن الأمر وجوبيا لما كان هناك معنى شنو؟ للاحتجاج والذم والتقريع. هذا الدليل الثاني. طبعا هاي الآية القرآنية تستطيع أن تجعلها متمما للدليل الثاني. يعني الدليل الثاني الشاهد ما شنو؟ قوله تعالى. وتستطيع أن تجعل الآية منفصلة عن الدليل الثاني، وتجعل الآية مؤيدا رابعا. وذكرنا ثلاث مؤيدات، فتجعل الآية المؤيد الرابع. ما يهم، المطلب واحد. هذا ما اختاره المصنف والمشهور. ولا في قبال ذلك ذهب بعض الأصوليين إلى القول بأن لفظ الأمر موضوع للجامع بين الطلب الوجوبي والطلب الاستحبابي، أي هو مشترك معنوي. وإذا كان مشتركا معنويا فكل من فردين الوجوبي أو الاستحبابي يحتاج إلى قرينة. واستدلوا على ذلك بجملة من الأدلة، نذكر ثلاثة منها. الدليل الأول صحة التقسيم. قالوا الأصوليون وغيرهم يقسمون الأمر إلى قسمين، إلى وجوبي وإلى استحبابي. وقد ثبت في محله أن المقسم لا بد أن يكون أعم من الأقسام. فالمقسم وهو الأمر أعم من الوجوب والاستحباب. ولو كان الأمر مختصا بالوجوب لكان تقسيما للشيء إلى نفسه ولا غيره، وهذا باطل. هذا هو شنو الدليل الأول. طبعا جوابه واضح. نحن نسلم بأن المقسم وهو لفظ الأمر استعمل في المعنى الأعم، ولكن الاستعمال أعم من الحقيقة. الاستعمال في معنى لا يدل على الوضع لذلك المعنى. لفظ الأمر استعمل في المعنى الأعم،
هذا لا يعني أن لفظ الأمر قد وضع للمعنى الأعم، لا ملازمته. إذن هذا الدليل غير صحيح. قال هذا الدليل الأول: وتقسيمه إلى الإيجاب والاستحباب الذي جعل دليلا للقول بمن؟ للقول بوضع لفظ الأمر لمطلق الطلب الشامل للوجوب والاستحباب، كما بينا كيفية الاستدلال. الجواب: وتقسيمه إلى الإيجاب والاستحباب إنما، هذا بيان للجواب، إنما يكون هذا التقسيم قرينة على إرادة المعنى الأعم. يعني شنو الأعم؟ يعني الشامل للوجوب والاستحباب. منه يعني من المقسم وهو الأمر، أريد منه الأعم في مقام تقسيمه. في مقام تقسيمه ماذا أردنا منه؟ الأعم، يعني استعملناه في الأعم. هذا لا يدل على أنه موضوع للأعم. وصحة الاستعمال، هاي مبتدأ، وصحة الاستعمال في معنى أعم، هذا الخبر أعم من كون الاستعمال على نحو حقيقة. يجوز مو على نحو حقيقة كما لا يخفى، إذ لا ملازمة بين صحة الاستعمال وكون المستعمل فيه هو المعنى الحقيقي. لا، ما كنت ملازمة. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني: الدليل الثاني يقولون استعمل لفظ الأمر في الآيات والروايات في الطلب الوجوبي تارة، وفي الطلب الاستحباب تارة أخرى. يعني استعمل في كلا الفردين. لأن إذا استعمل فيهما معا أمامنا خيارات متعددة. يعني كيف استعمل في الاستحباب واستعمل في الوجوب؟ خيارات متعددة. أن نقول بالاشتراك اللفظي، أي أن لفظ الأمر وضع بوضع للدلالة على الطلب الوجوبي، ووضع بوضع آخر للدلالة على الطلب الاستحباب. هذا احتمال أول. الاحتمال الثاني أن نقول بالاشتراك المعنوي، أي أن الأمر وضع علما للجامع، والجامع له فردان: الوجوب والاستحباب. هذا احتمال شنو؟ ثاني. الاحتمال الثالث أن يكون استعماله في أحدهما حقيقيا وفي الآخر مجازيا. يعني في الوجوب حقيقي وفي الاستحباب مجازي، أو في الاستحباب حقيقي وفي الوجوب مجازي. إذن كم احتمال عندنا؟ لا، اشتراك لفظي، اشتراك معنوي، حقيقة ومجاز. والقاعدة تقول الاشتراك المعنوي مقدم على الاشتراك اللفظي والحقيقة والمجاز. لماذا؟ وذلك لأن الاشتراك اللفظي والحقيقة والمجاز خلاف الأصل، فينفى لأنه خلاف الأصل، فيثبت الاشتراك المعنوي. وإذا ثبت الاشتراك المعنوي إذن الأمر موضوع للأعم الجامع بين الوجوب والاستحباب. هذا الدليل الثاني. الجواب تقدم الجواب في الجهة الأولى من بحث الأمر، وفي تعارض الأحوال في المقدمة الثامنة، حيث قلنا لا توجد أرجحية لبعض الأحوال، اللي هي شنو الأحوال؟ اشتراك لفظي ومعنوي وحقيقة ومجاز، لا مرجح لبعضها على الآخر. وإن وجدت مرجحات فهي مرجحات استحسان
استحسانية لا دليل على حجيتها، فكيف تقدمون الاشتراك المعنوي على غيره؟ هذا التقديم باطل. قال: وأما ما أفيد، هذا الدليل الثاني، من أن الاستعمال فيهما، يعني استعمال من؟ استعمال الأمر فيهما في الوجوب والاستحباب ثابت. يعني وين ثابت؟ في القرآن والسنة، ثابت بكثرة. فلو لم يكن الأمر موضوعا للقدر المشترك بين الوجوب والاستحباب، يعني لو لم يكن مشتركا معنويا لزم أحد أمرين: إما الاشتراك اللفظي أو الحقيقة والمجاز. بعد أن تكمل الاستدلال ما كمل. والاشتراك اللفظي والمجاز خلاف الأصل، فنلتزم بالاشتراك المعنوي، يعني موضوع للقدر المشترك. هذا الدليل الثاني. الجواب: فهو، هاي خبر علم. وأما ما أفيد من أن كذا وكذا، هذا ما أفيد غير مفيد. ليش غير مفيد؟ لما مرت الإشارة إليه في الجهة الأولى من الأوامر، وفي تعارض الأحوال المقدمة الثامنة، حيث قلنا أن الترجيح لبعض الأحوال على البعض الآخر هي ترجيحات استحسانية لا دليل على لزوم الالتزام بها، طبعا إلا إذا تحقق الظهور لأحدها. أما إذا لم يتحقق الظهور فلا ترجيح لبعض الأحوال على البعض الآخر. الدليل الثالث والأخير للوضع للجامع هو قياس منطقي من الشكل الأول. الصغرى: فعل المندوب طاعة. فعل المندوب طاعة، هاي شنو؟ صغرى. الكبرى: وكل طاعة هي فعل للمأمور به. فالنتيجة أعيد لك الاستدلال سريعا حتى تجاوبني رأي. شو نقول؟ فعل المندوب طاعة، وكل طاعة هي فعل للمأمور به، ففعل المندوب هو فعل للمأمور به، والمأمور به هو شنو؟ المأمور به يعني ما أمر به مولى. كل ما أمر به المولى يصدق عليه أنه مأمور بلفظ الأمر أو بغيره، كل مأمور به، فيصدق على المندوب أنه مأمور به، أي صدر الأمر فيه، شمله الأمر. إذن الأمر أعم من الوجوب والاستحباب. قال: والاستدلال بأن فعل المندوب طاعة، هاي الصغرى، وكل طاعة فهو فعل للمأمور به، إذن المندوب فعله فعل للمأمور به. ما كان للاستدلال. يعني شو يقول؟ والمأمور به ما تعلق به الأمر، ففعل المندوب تعلق به الأمر، إذن الأمر يستعمل في الأعام من الوجوب والاستحباب. والاستدلال بهذه الطريقة فيه ما لا يخفى. يعني شنو ما لا يخفى؟ أمامكم خياران: ما هو مرادكم من المأمور به؟ هل المأمور به على الوجه الحقيقي أو المأمور به الأعم من الحقيقي والمجاز؟ إن كان المراد هو الأمر الحقيقي المأمور به بالأمر الحقيقي، زين ما هو الأمر الحقيقي؟ الوجوب، لأنه ثبت بالتبادر أن الأمر الحقيقي هو الوجوب. فإن كان مرادكم من المأمور به
أي ما أمر بالأمر الحقيقي، أي ما أمر بالأمر الوجوبي، فالكبرى غير تامة. يعني لا نستطيع أن نقول كل طاعة هي فعل للمأمور به. لماذا؟ لأن المأمور به شنو فسرنا؟ بالأمر الوجوبي، فليس كل طاعة هي مأمور بها على الأمر الوجوبي، بعض الطاعات مأمور بها بالأمر الاستحبابي، فلا تصدق الكبرى كل طاعة هي فعل للمأمور به بالأمر الوجوبي، لا، بعض الطاعات ليس مأمورا بها بالأمر الوجوبي كالطاعات المستحبة. إذن إن اخترتم المعنى الحقيقي انخرمت الكبرى، والقياس من الشكل الأول إذا لم تكن كبرى كلية فهو غير منتج. أما إذا قلتم لا، مرادنا هو شنو؟ مرادنا الأعم، يعني مو المعنى الحقيقي، فالكبرى تامة، الكبرى تامة، كل طاعة هي فعل للمأمور به، الأعم من كونه أمرا وجوبيا أو استحبابيا، ولكن لا يثبت المطلوب، لا يثبت المطلوب، لأن غاية ما يثبت به هو الاستعمال، والاستعمال أعم من الحقيقة. قال وفيه ما لا يخفى، أو الاستدلال كذا وكذا فيه ما لا يخفى، من هذا على الاحتمال الأول، من منع الكبرى اللي هي كل طاعة فهي فعل للمأمور به. متى نمنع الكبرى؟ لو أريد من المأمور به ماذا أريد؟ معناه الحقيقي، أي ما تعلق به الطلب الوجوبي، فمو كل طاعة تعلق بها الأمر الوجوبي، بعض الطاعات مستحبة، فالكبرى تنخرم وتكون جزئية، بعض الطاعات هي فعل للمأمور به. وإلا يعني شنو وإلا؟ لو لم يرد معناه الحقيقي وإنما أريد الأعم، وإلا لا يفيد المدعى. ليش لا يفيد المدعى؟ لأنه غاية ما يثبته الاستعمال في الأعم، والاستعمال في الأعم أعم من الحقيقة. الجهر لا تأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.